مرحبا بمقدمك من الممالك التي أخضعتها، وإنك لمنتصر وأعداؤك تحت قدميك، وإن مدة حلمك ملكا هي مثل رعف السماء. في حين أنك تسر قلبك بانتصارك على أهل الأقواس التسعة، وعندما وضع راع حدودك كانت ذراعاه تحميانك من خلف، وسيفك كان في وسط كل أرض، وقد سقط رؤساؤها بنصالها، ولقد جعلتهم يرون جلالتك كالتمساح المفزع على الشاطئ فلا يمكن الاقتراب منه، ولقد جعلتهم يرون جلالتك كلهيب النار ومثل سخمة نفسها في وقت عاصفتها، ولقد جعلتهم يرون جلالتك عظيما في القوة، لا يقاوم في السماء ولا في الأرض. خذ السيف يا أيها الملك العظيم، يا من تضرب مقمعته الأقواس التسعة.